نستكمل احتفالات الإمارات باليوم الوطني 46 التي بدأناها يوم السبت، وأولها مع الملحن والفنان فايز السعيد الذي خصص أغنية بهذه المناسبة. هنا الإمارات، هنا هنا الإمارات، هنا هنا الإمارات، هنا الإمارات. مساكم الله بالخير، عبر برنامج صدى الملاعب أرفع أسماء التهاني والتبريكات إلى مقام صاحب السمو الشيخ خليفة بن زايد رئيس الدولة، وإلى صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد نائب رئيس الدولة، وإلى صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد ولي عهد أبو ظبي، وحكام الإمارات وشعب الإمارات بهذا اليوم الوطني المجيد. الله يعود علينا وعليكم باليمن والصحة والبركات. ومن السعودية يشارك أهل الفن الشعب الإماراتي بهذه المناسبة المميزة تحت شعار عزكم عزنا. عين السعودية وعين الإماراتي هم الأغلى بالدنيا عيوني حبيباتي. أبارك للإمارات العربية المتحدة قيادة وشعب بيوم الاتحاد الإماراتي 46، وأقول للإمارات للحبيبة كل عام وأنتي بألف خير وعزكم عزنا. حبيت أشارككم فرحتكم، حبيت أقول لكم قد إيش إحنا فخورين فيكم، قد إيش كل عربي فخور فيكم قدام كل دول العالم. بإذن الله السنين الجاية حتكون ازدهار لكم أكثر وتطور لكم أكثر. أنتوا تستاهلوا كل خير، أنتوا أخواننا وإحنا أخوانكم بإذن الله. من البحرين والعراق وسوريا نكمل الفرحة العربية باليوم الوطني الإماراتي. ينتهي مني الكلام إن كان في وصفك بديت، وتبتدي قصة غرام اللي على حبها ربيت. أحتويها وافتديها كل عمري لها هدية، مثل أبوي ومثل أمي فضلها بالجود ضافي، لأنها أول من حضني يوم جيت لها صبية، واتلعثم في بدايات البحور وشوق قافي. كل عام والإمارات وكل شيوخ الإمارات بألف خير، وعسى أيامكم كلها عياد. الله يا داري زايد كيف محلاها. بعرف ان الاغنية ما زبطت بصوتي بنوب، بس حبيت اعبر عن مشاعري للامارات بهذا اليوم المميز، وحابة اقول الامارات حبي، واتمنى من الله انه يحفظ الامارات ويديم امنها وامانها.